ضربتنا الطيارة انهد علي الحيط، صار بتر بإجراي، بتر وإجراي. وساكنين أنا وأهلي بدير بلوط، مخيم دير بلوط. بحب أروح بس ما بحسن، لأن الطرقات صعبة وأخواتي كلهم صغار ما بيقدروا يتفشوني، والمدرسة بعيدة عنا، وما بقدر بتفش حالي، إيدي بيوجعوني.